السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه كاميرات أحد المحلات، طريق الوطني رقم 46، بلدية بونسرور، دائرة بونسرور. شوفوا أخوتي النية تاع دخول أنصار مولودية الجزائر، شوفوا كيفاش راهم داخلين برك. هل يا ترى أنه العقل يتقبلها أنه هذو أنصار راهم مهاجمين من طرف مدنيين؟ ها شوف راهم يجروا، شوف الحالات، شوف هذا اش راه يدير. ها مصابيح تاع محل، les lampes ما خلاهمش. ها شوف راه يكسر في les lampes، اش راه رافد معاه. شوف الانصار كيف راهم يلاوحوا. دوكا راك تحسب هما اللي راهم في بلادهم مش احنا. شوف راه يدير، ها اعتداء على المباشر. ها شوف راه يلاوح وراه مسكر المحلات، تما كان جا مفتوح كيفاه راه راح رزقه مسكين. ها les lampes ما خلاوهمش. ها شوف رافد هذاك يزيد يكونفيرمي او يكونفيرمي. ها راح يرفدها، شوف يديرها في جيبوه. تسرق لومبا يا جيعان، لومبا، ومن بعد تقول لي مظلوم تا لومبا درتها. شوف العدد الغفير، هذه اللحظات قبل الكارثه. دخولهم يبين نيتهم، ما كان لا تجونا في les commentaires وتقولوا لنا يدافعوا. وين اللي راه يضرب بهم هنايا؟ شكون اللي راه يتعدى عليهم؟ راهم بقاو وحدهم. تسمى تا واحد مظلوم ويدافع على روحه ويروح يسرق لومبا، ما كانش كيفاش. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قطعوا الشارع، مش عارف والله، انا نفسي تحت دار عمي. ها والله يكسروا في الدنيا كل، على بالك يكسروا في الدنيا كل. شفتهم، شوف الطابله تاعتهم الجبار يديروا. هذا والله ما يفوتوا، هذا ولاد خالد الليله. صور صور هيك. ها شوف هذا كل هما، هادو كل هما، ها هادو كل هما، كل هما محمد. قعروا الدنيا.